السلام عليكم، انا يوسف. طبعا انا عندي محتوى على اليوتيوب اللي هو تطوير الذات، واللي يمكن انا ما استمريت به لان حرفيا كل شوي انزل، مرة انزلك على كلانات السعودية، مرة انزل على نظاره ابل، مرة انزل على قصة صارت وياي، ما ثابت على هذا المحتوى مال تطوير الذات ابدا. فقررت شنو؟ انه ابدي بمحتوى جديد اللي هو محتوى ال business والمشاريع وشلون انت تطلع فلوس من اي شيء، حرفيا اي شيء تقدر تطلع من يمه فلوس. وانا طبعا اي تجربه، مثلا اذا ناخذ مثال الدليفري، سائق دليفري، ابحث بهذا المحتوى، اروح على الفيسبوك، على جروبات الفيسبوك، اشوف الناس شنو تكتب، شنو تسوي، شنو تجاربها مع هذا الشيء، اسال ناس يمكن انا اعرفها، واحاول اطلع لك ملخص بسيط عن هذا الشيء. يمكن هذا الفيديو مو يكون هو الشيء الاساسي اللي راح تبدي من يمه، طبعا اكيد لازم تشوف فيديوهات وتجرب وتسوي، بس انا احاول اعطيك خلاصه تجربه ناس عن هذا الشيء واقول لك شنو تحتاج. مثلا تحتاج دراجة، تحتاج تدخل على البرنامج الفلاني، لازم تجمع هالقد مبلغ، هالقد اسعار الاشياء لازم تبدي بيها. فانطيك ملخص لكل شيء وخليك حرفيا بس تشوف هذا الفيديو مباشرة تريد تبدي مباشرة بدون اي تأجيل بالموضوع. فاشترك بالقناة على مود المحتوى الجديد اللي حيكون في شيء يخبط.